اهلا بيكم في فيديو جديد من فيديوهاتنا. فيديو النهارده هنتعلم مع بعض عن الستوب ساوندز. يعني ايه ستوب ساوندز؟ يعني حروف كده بنحتاج نقف فيها. طيب مبدئيا كده كل اتنين اخوات من الستوب ساوند احنا مجمعينهم مع بعض. طيب اول تو letters نقدر نعتبرهم ان هم sisters يعني اخوات. هم مين؟ letter P و letter B. P و B ايه الفرق ما بينهم؟ طيب بالراحه كده letter P اللي هو بنطلع هوا فيه هو عباره عن air puff sound كله هوا، فبنقول ايه؟ اوكي like مثلا these words. اول حاجه paper paper pen pen pencil pencil page page apple apple. كل الوردز دي كان فيها letter P make sound ايه؟ sound. نيجي بقى letter B وهو بيعمل sound اسمه ايه؟ ب ب ب. اوكي وديفايس ده قوي جدا زي مثلا word ايه؟ bag bag bus bus basket basket book book balcony balcony. يبقى اتعلمنا هنا ان letter P make sound sound وده كده ده ايه؟ ده voiceless. لو حطيت ايدي على الفوكال كوردز بتاعتي هلاقيها مش بترتعش لان ده مش voiced، ده voiceless شوية هوا بس مش اكتر. لكن letter B make sound ب sound ده كان ايه؟ ده voiced ده قوي وقوي جدا كمان. نيجي لتاني اتنين اخوات من الستوب ساوند. عندنا letter اسمه letter T. letter T make sound sound وانا بنطقه احط لسانك في الالفيولار ريدج منطقه كده مشرشره فوق فبقول ايه؟ ت ت ت. اوكي like tea tea table table tall tall task task t-shirt t-shirt tree tree teacher teacher. كل الورد دي كان letter T make sound اسمه ت sound. ده voiced ولا voiceless؟ ده voiceless يعني شوية هوا بس مش أكتر. نيجي بقى لأخوه الناحية التانية اللي هو مين؟ letter D. التي والدي اخوات. ايه اللي خلاهم اخوات؟ اللي خلاهم اخوات ان هم بيتنطقوا من نفس المكان بس في واحد صوته voiced وفي واحد صوته unvoiced. letter D make sound د sound. letter D ده الساوند اللي بيعمله اللي هو د sound ده ايه؟ ده voiced ده قوي. اوكي زي مثلا د dog د door د dry د dream د doctor د dentist. يبقى letter T والدي الاتنين اخوات ده voiceless وده voiced. التي voiceless ت ت الدي د. اوكي نيجي بقى لاخر اتنين اخوات وهما letter. نيجي لاخر اتنين اخوات وهو letter K و letter G. ايه علاقة K بالجي؟ letter K make sound ك ك. اوكي طيب وده ايه؟ ده voiceless يعني صوته هادي بالراحة كده. طيب زي مثلا ك ك cat. طب ايه ده تقولي ده سي ايه علاقته؟ انا هنا sound kite ك ك kite ك ك clock ك cattle. نيجي الناحية التانية letter G. letter G make sound ج ج ك ج ك ج. اخوات ولا مش اخوات؟ اخوات. letter D make a sound ج sound ده voiced قوي منطوق. طيب ج ج goat girl bigger gum وهكذا. وبكده نكون وصلنا لنهاية فيديو النهارده وكلمنا عن الستوب ساوندز.